اليوم سالت ثلاثة من كبار الحكام. جيد. الاستاذ حازم الشيخلي، الاستاذ حازم حسين، والاستاذ هيثم محمد علي. تحياتنا لهم. سالتهم بالحالتين. زين. ثلاثتهم، والحمد لله الاتصالات موجوده. قلت لهم: شنو رايكم بالحالتين؟ الاستاذ حازم الشيخلي والاستاذ حازم حسين قالوا الهدف صحيح والطرد صحيح. هدف صحيح، طرد صحيح. الاستاذ هيثم قال لا، بالعكس، للحقيقة قال الهدف مو صحيح، يعني اذا يعودون يعني أكو للفار. آراء متباينه. بالضبط، لا، انا احكي كل الاراء هسه، 3-2-1. والطرد قال غير صحيح. طبعا الطرد هسه أنا يمكن باختلاف، قد يكون الهدف فيه شك انه اكو دفع ل الكسندر او صار هذا الموضوع، يعني بس بشكل عام الطرد انا اعتقد اللاعب يتحمل جزء كبير من عنده، لانه دائما احنا نقول اذا الكره في مكان بعيد عن اماكن الخطر اتصرف بذكاء وكذا، فكان عنده حركة زائدة للاسف ما يعني اثرت على الفريق، تعرف ليش؟ لانه احنا طبعا هو الهدف اجى قبل الطرد. صح.